شلونكم شباب؟ هسه هم كنت بالغزل، لقطت بصاروة، وهاي اللي جبتهن اليوم. جبت هذا زبيري عجبني، قلت اخبطه ويا البصراويات. هذا كأنه تار، هذني دالقة كله من ذني حلوات. وهذا شنو ما عرفناه شنو، حتى سألت ما عرفه. شكله وحافي بنقشة ذهبية، ما ادري شنو. كتبوا لنا بالتعليق شنو هذا. بصراوي، هذا تار، بس الولد يحلف بصراوي. قلت له معود تار، وراه هو ب2000، قلت ياخذه اذا طلع مو بصراوي شمراوية التور. هذا بصراوي اعتقد، هم حلو. وهذا اخوه للتار، هذا اللي داق لكم عليه، قال لي هذا اخوه، بس هذا كأنه بصراوي بعد ما يندرى بالمطيار يبينه. وهاي البصار واللي جبتهن نقلتهن كلهن سوية، خليتهن صارن 14 واحد يمكن. بعد هنا مكانهن حلو، بعد معزولات لين كان صاير حتى هوسه. وهسه رح اطلع التور، ولو الجو هوا شوية، بس ما حطيرهن، بس خليهن ولا ادب اكل. بعد البصارة ويريدن يطلعن بعدهن ما متعلمات. خل اطلع البقية، ما اشبهن عاصيات. هذا عنده بيض، ولو وحدة منهن لقيتها فاسدة. هذا عنده بيض وهذا عنده بيض. على فراخ هنا. هذا غريب، كأنه زاجل طلع قبل. بعدين يتعاكن. وين نزل هذا؟ هذا مطارد الاخ. هم زين هاي تندل النثية بهذا الفحال. هذا اللي عنده افراخ، ما عليه شيء، ما طول عنده افراخ هنا. مفتر هو عليه يمكن مرتين ثلاثة. باع يندل قبل نزل. دبيت لهم من هذا، صارت حمس عليه. خلى يذب الذني، ما عندهن ناسيهن. راد اجيب مجرات، بعدني ما جايب لهن، يعني خشب ما عندي. لا لا لا، مستحيل. باع البصراوي، بصراوي ضايع. باع الفرات مالته، باع التقليب ذاك. ما اريد اطير الطيور، هوا كلنا ضايعهن. اجي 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 اجي. طبعا قبل صايد نفسه قام يتكتك. هلا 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 هلا. باع نوب ما اقدر ازوم اني، كاميرتي ما تزوم. حكيت هناك. باع داخ، باع وين اجى. اجى قرب والله. هلا هلا. باع اللعب، ما ادري اذا يبين على الكاميرا لو لا. يطلع قبل بس. باع يلوت ويصعد لي فوق وكل شيء. شيت هناك. لا والله رد صعد، بس اشيكم شي. مو طيرت البصراوي، ذني 5 طارن. هم زين 2 هستوهن نزلن، بقى ذني 3. زين دا يفترن فوق انا. هلا بهذا الروماني يلعب ولا ادري بيه. نصح نصح، حظل له قبو حتى لا نضيعهن. وهذا التار اللي يلعب باع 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 باع. راد ينزل لعب طب، كان يتيه طلع قبل بس رد رجع. ولا ذب لهن اكل جوعانات انهم زين. هلا شيت هذا. هذا اول مرة يطير عندي اصلا. هذا ياهو اللي كان يلعب. هاي الطيرة اللي شو اسمه، طيرة عنبر سيرة عيونها برتقالية، ما ادري هذا اللي يلعب، هذا يمكن هم كان يلعب. هم زين نزلن يعني ما ضيعنا، ايش عجب. هذا غريب ما ادري شنو، بس هم زين لان الطيور سالكوه عايفهن يعني ما قببهن، بس المغربية طلعهن هن كامل جناحن تقريبا، سالهن 20 يوم اسبوعين هيش تقريبا، بس اطلعهن وما قببهن، بس المغربية يعني زين دا يندلن. هذا غريب وهاي غربة طبعا، بس طيورنا مو قوية يعني ما اقدر اقبب بيهن. ذني علن 5 زين 2 نزلن، وذني 3 سالهن يمكن 10 دقائق طايرات، زين ندلن. من البصراويات يريدن يطلعن. هسه اسوي لهن هذا المسرح يمكن على الفيديوهات الجاية.